ببدأ أخش على الكتالوج بلاقي الكولينج كاباسيتي بتاعتي. طيب اختار على طول من هنا ولا محتاج اتشيك على الكونديشنز بتاعتي؟ محتاج ابص لان الكتالوج ده بيبقى دايما عند الايزو كونديشنز، ويبقى كاتب لي تحت ان هو مختارها على 35 ambient temperature وعلى درجة حرارة اندور 19 27 دراي بالب و19 ويت بالب. تمام. فبالتالي الارقام اللي موجودة عندي دي على طول ما اقدرش اخدها، محتاج ان انا اعمل كاليبريشن على الرقم اللي موجود عندي. هنا نشوف كتالوج لكارير، ده كارير كونسيلد يونت ميديوم ستاتيك بريشر. هننزل كده لغاية ما نخش على التكنيكال داتا، هنلاقي دي الداتا الرئيسية اللي موجودة عندي الكولينج كاباسيتي، وتحت هنا بيقول لي دي الكونديشنز اللي هو مختار عليها. لو كملت تحت هلاقي السيستم كولينج بيرفورمانس داتا. هبدأ اخد اليونت بتاعتي فرضا اول يونت اللي هي بتدي تقريبا عند الايزو كونديشنز اللي هو معلم لي عليه ايه 13000. لو انا عندي ممكن اختار مثلا بعد ما بحسب الستاتيك بتاعي مثلا 12 من 100 انش، وخدت عند الميديوم سبيد، خدت عند الاندور كونديشنز بتاعتي 21 او 24، وخدت عند الاوت دور بتاعتي 43 لو انا في مصر و46 لو انا بره في الخليج مثلا، هلاقي الرقم عندي هنا بقى اقل بكتير من الايزو كونديشن. فبالتالي ده الرقم اللي انا باخده عشان احسب عليه. وهكذا لو بختار اي يونت تانية على حسب اليونت بتاعتي دي الايزو كونديشنز بتاعتها، بعد ما بعمل كاليبريشن ايا كان نوع الكاليبريشن بلاقي رقم مختلف تماما عن الرقم بتاعي. طيب في حالة ان انا ما عنديش الكتالوج مش مديني الداتا بالمنظر ده، ممكن اعمل حاجة اسمها temperature factor. بجيب الاوت دور temperature بتاعتي على الكتالوج temperature وبقسمهم على بعض، وباخد اللود اللي طالع لي ده بضربه في التمبريتشر فاكتور، وبعد كده اختار اليونت بتاعتي. تمام. فلو عندي الحمل طالع 1 طن، فانا بضربه في 46 على 35 باعتبار درجة الحرارة بتاعتي 46 بره و35 دي درجة حرارة الكتالوج، يطلع لي 1.3. يبقى انا المفروض اختار اليونت بتاعتي مش عند 1 طن، عند 1.3 طن. تمام. ده شيت اكسل كنت عامله، واخد الداتا بتاعت عند كاليبريشن اللي عند 46 درجة واللي عند 43 درجة. السورس بتاعي كان الكارير اللي احنا لسه كنا فاتحينه من شوية، سنة 2013. تمام. هنا انت هتاخد الحمل اللي انت طالع لك وتحطه هنا، طلع لك مثلا 5 كيلو وات، هتحط اليونت بتاعتك هيطلع لك الموديل والتوتال كاباسيتي بتاعت الموديل، السنسبل بتاعها، كل الداتا بتاعتها قد ايه الباور بتاعها، الوزن، الدايمنشنز، كل حاجة هتطلع لك هنا، الماكسيمم بايب لينس وماكسيمم هايت لغاية الساوند ليفل بتاعت الاندور والاوت دور. تمام. وده الباور انبوت طبعا بتاعها. طيب لو انت بتحسب استيميشن في الاول كده بالاريا، ممكن تدخل الاريات بتاعتك هنا، تدخل اسم السبيس وتدخل الاريا بتاعته وتدخل انت عايز تاخد كام متر سكوير بير طن، فرضا 15. هو هيحسب ويختار اليونت تلقائي، مثلا 30 السبيس ده محتاجه انا عند 20، طلع لك الرقم تلقائي. وهكذا تحت لو انا بحسب عند 43 او عند 46. والشيت ده طبعا هتلاقوه في الديسكريبشن بوكس. ولو حد عنده داتا موديل اعلى من كده او سنة اعلى من كده يقدر يغيرها من هنا، الداتا موجودة يعني متاحة ان تتغير.